حابب تعرف أكتر عن مدينة لندن؟ خطط تروحها أو عندك فضول تعرف كيف تتصرف لو بيوم من الأيام زرتها؟ تابع هذا الفيديو للآخر لأن فيه معلومات ممكن تفيدك. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من لندن. إذا مالك بعد مشترك بالقناة فبتمنى أنك تضغط زر الاشتراك، وإذا عجبك الفيديو لا تنسى تحط لايك تشاركه بين أصحابك. دعمكم بحفزني إني استمر وأعمل فيديوهات فيها صورة حلوة ومعلومة مفيدة. بهذا اليوم قررنا أنه نستعمل المواصلات العامة بالكامل، فدخلنا على أقرب محطة مترو علينا واللي كان اسمها الناين إيلمز. هي المحطة تعتبر من أجدد محطات المترو في لندن، واللي تم افتتاحها بسبتمبر عام 2021. كان لازم نشتري تذكرة مواصلات، فأنا كنت عامل بحث من قبل عن أفضل الخيارات والأسعار. كانت الرحلة الواحدة بتكلف 3.2 باوند للمترو و1.75 للباص، بينما تذكرة اليوم كامل للمترو والباص والترام ب16 باوند. بكل محطة مترو تقريبا في مكنة تذاكر. طريقة الشراء كانت جدا سلسة مثل ما عم تشوفوا بالفيديو، والماكينة فيها خيار دعم اللغة العربية. أخذنا التذكرة ورحنا على بوابات الإلكترونية، كان علينا بس إنه ندخل البطاقة بهذا الشكل وناخدها من الطرف الثاني. شبكة المترو بلندن اسمها الرسمي الأندر جراوند، وهذا شعارها. عند كل محطة مترو رح تلاقوا هذا اللوجو. بلندن بيقولوا للمترو أحيانا التيوب، تعني باللغة العربية الأنبوب. مترو الأنفاق بلندن هو أقدم مترو أنفاق بالعالم. تم افتتاح أول جزء منه عام 1863، أي قبل 161 عام. استخدموا القطارات البخارية يلي كانت عبارة عن عربات خشبية، والإضاءة داخل المقصورات كانت بمصابيح الغاز. مثل أي محطة مترو بالعالم في معلومات ومخططات عن السكك اللي بتمر بهي النقطة. كان بدنا نروح على برج الساعة، فجوجل أعطاني إنه لازم أخذ القطار الشمالي من الناين إلمز لمحطة تشارينغ كروس. القطار كان بده 10 دقايق، فصرت أفتل بالمحطة وصور اللوحات. وهون كانت الخريطة العامة للسكك بلندن. حاليا في 11 خط مترو أنفاق. الخريطة عمرها كتير قديم. حصلت مخطط من الإنترنت انرسم عام 1908 وتم تعديله بشكل هندسي عام 1931. ب4 نوفمبر عام 1890 تم استخدام أول قطار كهربائي بالكامل بمترو أنفاق لندن، واللي كان كمان أول قطار أنفاق كهربائي بالعالم. وصلنا محطة التشارينغ كروس. هاي المحطة قديمة كتير، تم افتتاحها عام 1906. مترو الأنفاق بلندن بيتألف من 272 محطة، 183 محطة عمرهم حالياً أكثر من 100 سنة. طول سكك المترو 402 كيلومتر، وتم تسجيل سفر أكثر من مليار شخص عن طريق قطارات الأنفاق العام الماضي بلندن. وبنفس طريقة دخولنا للمحطة كانت طريقة خروجنا. كان لازم نمشي 15 دقيقة لنوصل لبرج الساعة، لأن محطة التشارينغ كروس بتبعد 1 كيلومتر تقريبا عن برج البيج بان. بعد ما مشينا شوي وصلنا على طرف النهر، بلشت معالم مدينة لندن تظهر، وأول معلم كان العجلة الألفية أو عين لندن. هاي العجلة تعتبر أطول عجلة بأوروبا. تم الانتهاء من بنائها بعام 2000، وفيها 32 مقصورة مكيفة وزن كل منها 10 طن. مشينا على طرف النهر كمان شوي وطلعنا على أدراج صغيرة. شفت تاني معلم من معالم مدينة لندن، واللي هو كابينة التليفون الحمراء. في منها بكل أطراف المدينة، مع أنه أغلبها مكسر أو ما فيها تليفون، لكن بلدية لندن قررت الإبقاء على هاي الكباين كرمز من رموز لندن.
وهون قربنا كتير على برج الساعة المعروف عن أغلب الناس بالبيج بن. المنطقة كانت كتير مزدحمة وسياح بكل مكان، يلي عم يتصور ويلي عم يمشي ويلي مو مصدق إنه وصل لندن، هالمكان التاريخي الجميل. وهون مشينا على جسر الويستمينستر يلي بيربط ويستمينستر من الضفة الغربية لنهر التيمز مع لامبت من الضفة الشرقية للنهر. طول الجسر 820 متر وعرضه 26. هو جسر للمشاة والسيارات. عمر الجسر أكثر من 270 سنة. وهذا المبنى هو قصر ويستمينستر يلي حاليا عبارة عن مقر البرلمان البريطاني. تم بناء التحفة المعمارية الرائعة كقصر ملكي في القرن ال11، وظل مقر الإقامة الرسمي للملك حتى عام 1512. من القرن ال13 للآن هالمبنى بيحكم دولة بريطانيا. في عام 2012 تم الاحتفال باليوبيل الماسي للملكة إليزابيث بعد حكم 60 عام لدولة بريطانيا، وأطلقوا اسمها على برج الساعة وصار اسمه برج الملكة إليزابيث. بما أنه معنا تذكرة مواصلات مفتوحة طوال اليوم، فقررت أني أخذ جولة بالمعلم الثالث واللي هو باص لندن بشكله المميز باللون الأحمر وطوابقه الاثنين. كان علي بس ورجي البطاقة للسائق وطلعت لفوق على الطابق الثاني. للأسف ما قدرت أني أقعد أول كرسي، لكن بعد محطتين فضي المقعد وأخذت موقع استراتيجي للتصوير. وهون شفت المعلم الرابع واللي هو تاكسي لندن بشكله المميز ولونه الأسود. هذا التاكسي ممكن تشوفه بكل شوارع لندن مثله مثل الباص، ومستخدم بشكل كتير كبير من قبل السياح والسكان. رح أترككم تستمتعوا شوي بصور من مدينة لندن قبل ما نروح على معلم جديد. وهون دخلت على سوق كتير حلو، كله سجاد فاخر بالأرض وزينة كانت بكل مكان. جلست شربت قهوة واسترحت شوي قبل ما أتابع جولتي. بعد ما خلصت الاستراحة رجعت أخذت الباص باتجاه الويستمينستر، وهالمرة باتجاه الكنيسة أو المعروفة باسم ويستمينستر آبي. هاي الكنيسة تعتبر كنيسة الملوك والأمراء، تم بنائها بالقرن ال11 وشهدت على زواج 16 ملك وملكة من هداك الوقت للآن. أولهم كان زواج الملك هنري الأول مع ماتيلدا أميرة اسكتلندا، وآخرهم كان زواج الملكة إليزابيث مع زوجها الأمير فيليب.
بهي الكنيسة تم عمل صلاة الجنازة على الملكة السابقة إليزابيث، وفيها قبور العديد من ملوك بريطانيا السابقين وأشخاص خلدهم التاريخ، مثل تشارلز داروين صاحب نظرية الإنسان اللي أصله قرد، وإسحاق نيوتن صاحب نظرية التفاحة والجاذبية الأرضية. وهون وصلنا لنهاية جولتنا لليوم، ومثل العادة إذا عجبك الفيديو لا تنساني من اللايك، وإذا مالك مشترك بالقناة فدعمك بيهمني ويحفزني إني استمر بعمل فيديوهات فيها صورة حلوة ومعلومة مفيدة. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم.